السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم علي في فيديو جديد من علي كينغ. اليوم راح نلعبوا Clash في السلسلة تاع وصول إلى ماستر في Clash Squad. هذا هو الجزء الثلاثي. سمحولي بلي ما كنتش ندير هذا الفيديو، normalement نديرو قبل سمانة، قبل سمانة، قبل 5 ايام هكذا. المهم ما درتوش، درت في بلاصتو الجزء الثاني، الثاني في باترول. بنقصو يهضروا، بنقصو شوية بنيا ما كنتش كيجو منا ما هيا تسبو التكبيرات وخلاص. هذه ما كانش حتى واحد. اقعد اللعب اصلا. شريت هذا، جبت هذا، خلاص راني مليح. او مورانا اصاحبي، ابقى اللحن. توجه لهناك. انا على بالي وين راهم. لا نحو منا الهروب ونصف الرجولة، على بالكم بعد تسمو بيها. توجه لهناك. مش كان بحاصل مع هذا، حطينا هنا. اوكي، سرق لي كل ما هي، ولكن عنده سكين. الوضع قد الدنيا. ال deuxième وريت له بالمنجل، اصلا كان دمو ناقص. أحتاج إلى ال loot. عمل جيد. أحتاج إلى ال loot. فترة يا صاحبي. اللي عنده سلفولي، ما ودي ما نرجع لكم دراهمكم برك، سلفولي ودي ولا ما نرجعو. انت واحد ابيض، ما لازم نقتل واحد او ما واحد باه نقدر نحاول نجيب هذا الفطر. طبعا خلينا نروحو منا. انا طوش تتحمر الاخرى. يا كل هنا نلقى مستنشق، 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 نلقى بزاف، نلقى 200 مستنشق. راح تسليش. ايا. تم رصد العدو. ايا، ارواح ارواح، اهو ارواح يا صاحبي، ارواح. ايش راح سلكني؟ ارواح ارواح يا ربي. اوه ما سلكوني. صعب وش دير لنا، فهمت المشكلة؟ ودا يروحوا محترف، محترف، لا محترف. المهم معليش، غادي نشوف الفتح زيادة، نطور الأرقام، فأنا مليح. أحتاج إلى ال loot. واحد يعطيني برك اللي راهو يقولي وين جبت هاي ال skin تاع الأنفور، يروح يتفرج الجزء الثاني والجزء الأول من رحلة الوصول إلى البطل في battle royale. فهمنا معايا؟ أنا هم 10 رجالة. خبط خبط. خلاص يبلع one shot. ياك صاحبي، راهو واحد من كاين واحد من كاين واحد من واحد من المحاصر. واه روحو منا احسن خيار. صار الخيار شي لي ناكلوه جماعة. يا صاحبي راهو معايا. هاي سلكني سلكني. طبيعي خاصة ترجع عليه. شكرا. انا كنت حابة ندي لهم كثيرة وعندهم بس هي مو ما سلكني. الموارد هنا. لا. المهم مش لازم خطوة كبيرة. أحتاج إلى اللوح. يا شباب easy. الموارد هنا. تعرفوا بلي انا ما صح ما نعرف نلعب بال M4 والرفراف لزوج، بصح كي ما تكون عندي ثلاثة لازم نلعب من البعيد. في احلامك نشري رفراف، هو الرفراف اصلا مدى متوسط مشي بعيد كما ال M4، وتعرفوا جماعة تاع خلينا نقول لكم. يا ربي. تم رصد العدو. أرواح أرواحو أرواحو. أحتاج إلى جدار جلو. أيه ما تقولش برك بلي الطروة. لا لا الحمد لله بلي ماشي بنت له. أتخبى. بلا خبرك ما وجد ال P90 P90 يا صاحبي P90. طبعا راح تقولوا لي عندك بزاف من في جوكر في فيديوهاتك مثلا ما يدخل بزاف، يعني نجيب ضيف جديد للقناة بصح ما عرفش يدخل. صح. خلصت. الخلاصة هو كان الجزء الثاني من السلسلة. راح تكون تشوفوني بلي في الجزء الأول كنت 5 نجوم، وهذا الجزء وليت، وقبل ما نبدا هذا ال partie كنت 6 نجوم. خرجت لعبت partie وربحت، جبت فيه نوم ace لا double triple kill. المهم ما تنسوش ال like والاشتراك وال commentaire واتهلاو.